تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. خوات ديالي السلام عليكم. جيتكم اليوم بواحد الغريبه هنايا ديال الحامض. درت 3 ديال البيضات، ها هما هنا. درت 3 د البيضات، درت كاس د الزيت، درت كاس د السكر، درت معلقه د كونفيتير، ودرت الا ما عندكمش كونفيتير ديروا معلقه ديال العسل، ودرت حامضه كامله محكوكه، القشور ديالها ها هما نتوما كتشوفوا هنا. القشور ديال الحامضه انا مازال كاع ما ضربتوش. قشور ديال الحامضه. وعندي هنا 2 خميرات حمر، ها هما 2 خميرات حمر، ها هما هنايا. غادي نضربوا هذا الشيء كامل، غادي نضربوه مزيان وغادي نتلاقاو. هاد الغريبه هذه حنايا كنرونوها هنا، كنديروا لها الطحين. ها هي ساتجي شويه مطلوقه ولكن ماشي مطلوقه بزاف. الكاس الاخوات اللي عبرت به الكاس ديال العنبه، دائما الكاس اللي كنعبر به انا ديال العنبه، كاس ديال العنبه ديال الزيت، كاس ديال السكر، قشور الحامض اللي كيزين هاد الغريبه هذه، قشور ديال الحامض. اخوات ديالي السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ راكم مزيانين؟ الغريبه اللي وجدناها هي، شوفوا كيفاش كتجي وكتشقق مشقوقه. الغريبه هذه بالحامض، نحطيت لكم الوصفات تما، شوفوا فاش خرجت كيفاش جات. ها هي راه باقيه سخونه. هاد الغريبه هذه سنين انا كنصاوبها لولادي، كنتمنى تعجبكم الاخوات ديالي. كنتمنى تزوروا القناه وتشتركوا وديروا لايك. شوفوا كيفاش مشقوقه هنا، شوفوا كتجي مشقوقه، كتجي واعره. تشتركوا في القناه وتقراو الفيديو. الا ما قريتوش الفيديو كيتلغى الاخوات ديالي الاشتراك ديالكم. اخوات ديالي ها هي الغريبه، ونتمنى تعجبكم بالحامض، ونتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله